السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان، كنتواجدوا في مدينة جديدة في سيدي بوزيد. كاين هاد l'appartement هادي للبيع، كاين résidence fermée 24 واحد، كاين la piscine ديالو تبارك الله. appartement اللي غادي نشوفوا شوكيه، اللهم بارك. بالنسبة l'appartement كاين في premier étage، الدروج كيطلع، عندك ثلاثة les appartements الفوق. appartement فيها 65 متر. اخوان، على بركة الله، بقاو معنا الاخوان. كما قلت لكم، موقع سيدي بوزيد. appartement هي هذه، ما شاء الله، عندكم باب ديال inox، دخله تبارك الله. مولاتها منين شراتها عاودات كلشي الحمد لله. على اليسار كاين بلاكار ديال الصبابات، اللهم بارك، مصلوحه مزيان، finition ما شاء الله. كاين هذا séjour، على اليسار كاين chambre و بالكون. حنا غادي نمشيو للبالكون ان شاء الله نشوفوه على بركة الله. وفيها بلاكار، مولاتها صالحة مزيان ما شاء الله. كاين هذا بالكون مطبخ تبارك الله بالبلاكارات ديالو. كاين هذا séjour فيه salle à manger، فيه كلشي، وكيطل la piscine direct، كيطل la piscine direct، كيطلع la piscine direct. كاين حمام بالدوش ديالو، اعزكم الله. تحياتي لكم، ما تنساوش ال partage مع الاخوان. بلاصة دوش. كاين صالون تبارك الله، finition ما شاء الله. وبالنسبة l'appartement الاخوان مشمشه 65 ديال المتر مشمشه. بالنسبة للصالون تا هو كيطلع la piscine direct. كما قلت لكم راه فيها 24 appartement اللي كاينه، résidence fermée، الناس قلال. بالنسبة للناس اللي بغات investir تبارك الله يشريها بقى يكريها للعائلات وكل شيء هنا في سيدي بوزيد. وبالنسبة للثمن 75 مليون، 75 مليون اخوان، وقابل للنقاش. اللي بغى يتواصل معنا على رقم 06 73 42 61 91. ما تنسوش الاخوان راه كاين ال parking sous-sol، غنشوفوا دابا نيت ان شاء الله الرحمن الرحيم، بقاو معنا. بالنسبة لل parking الاخوان راه ال sous-sol كاين باب كيتفتح اوتوماتيك، وعندك الحق في جوج بلايص ديال الطوموبيلات، جوج بلايص ديال الطوموبيلات كما شفتوا. parking sous-sol ديال الطوموبيلات، عندك الحق ديال جوج طوموبيلات يتحطوا. يلا تبارك عليكم الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.